السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم أخواتي في فيديو جديد. اقتراح ديال اليوم إن شاء الله غنحضر معكم واحد الكيكة بمذاق الموز بجوج بيضات، سهلة جدا في التحضير ديالها وكتجي أكثر من رائعة. أكيد ننصحكم تجربوها لأن فعلا كتستحق التجربة، كتجي لذيذة بزاف. المكونات اللي هما بساطين كي غادي تشوفوا معايا في الفيديو، والطعم أكثر من رائع. نتمنى أخواتي تدعموا الفيديو بأكبر عدد ديال اللايكات وتبارطاجيوه مع الأهل والأقارب هكايا باش تعمل فائدة، وندوزو على بركة الله نكتشفوا المكونات. فهنايا اخواتي غادي نحتاج جوج حبات ديال الموز اي البنان، حجم يكون يعني شويه كبير، ما يكونش داك البنان اللي صغير، وإلا كان صغير حاولوا ديروا 3، واحسن يكون موز هكا طايب باش النكهه ديالو تركز اكثر في الكيك. فهنايا بالنسبه للبنان غادي نجيب واحد الفورشيت وغادي نحاول انني هكا يعني غير بالفورشيت نعكو مزيان كي كتشوفوا معايا في الفيديو اخواتي، حتى يولي هكا كريمي. فهاد الكيكه سهله جدا اخواتي، وكنصحكم تجربوها وتبارطاجيو معايا التطبيقات ديالكم في الانستغرام كيف ما عودتوني دائما. فهنا كي كتشوفوا معايا اخواتي كنحاولوا هكا يعني ما نخليوش كاع حبيبات نتاع الموز او البنان يبانوا. فكي كتشوفوا هذه هي النتيجه اللي كنتحصلوا عليها. هنا غادي نضيفوا باقي المكونات اللي هما جوج حبات نتاع البيض بدرجه حراره المطبخ، ويكون حجم كبير احسن. ثم اخواتي غادي نضيف واحد الرشه نتاع الملحه لتصحيح الذوق، وكيس من سكر الفانيلا اكيد. وهنايا غادي نخلط هاد المكونات مزيان. وهنا غادي نضيف 70 غرام من السكر، تقريبا نص ديال الكوب. فكنحاول نقول لكم بالغرام وايضا بالكوب بالنسبه للاخوات اللي ما عندهمش الميزان. وهنايا عندي 30 غرام ديال البودره ديال اللوز، تقريبا حتى هي نص ديال الكوب ما واصلش كي كتشوفوا معايا في الفيديو. فهنا فقط خديت اللوز هكا مسحته مزيان وطحنته. تقدروا انكم تستغناو عليه وتضيفوه الكميه كامله كلها دقيق. فهنا بالنسبه للدقيق عندي 170 غرام، فهنا كوب ونصف. كي كتشوفوا معايا تقدروا ديروا جوج اكواب نتاع دقيق الا بغيتوا تستغناو على اللوز، ولكن انا كنصحكم اخواتي ديروا فيها اللوز لان كيعطيها واحد اللذه رائعه جدا. فهنا غادي ندير 10 غرام ديال خميره الحلوى، وغادي نخلط جميع المكونات كي كتشوفوا معايا في الفيديو حتى كنتحصلوا على خليط بهذا القوام. عاد كنضيفوا الزبده الدائبه تقريبا 100 غرام، وهنا غادي نخلط ديك الزبده ايضا مع الخليط. وهنا غادي تشوفوا القوام اللي خاصكم تحصلوا عليه اخواتي. فهو هذا كي كتشوفوا معايا فهو باين. صافي هذا هو القوام الصحيح اللي خاصكم تحصلوا عليه. هنا غادي نجيب المول اللي غادي ندير فيه هذا الكيك. فكيبقى المول اختياري على حسب الذوق ديالكم. انا اليوم بغيت ندير في هذا المول اللي مستطيل. اكيد دهنتو يا اما دهنوا بالزيت اولا بالزبده وترشوه بالدقيق مزيان باش هكا تفاداو ان الكيك يلتصق معكم. ثم غادي نخوي خليط نتاع الكيك بهذا الشكل. وهاد الكيكه كطيب كي جميع انواع نتاع لي كيك، يعني بطريقه ديال الكيك العادي. يعني كنحاول هكايا يعني باش ما يتكونش ليا هواء في الداخل، كنحاول هكا نديرو شويه. وصافي هنا من الفوق غادي ندير هكا حبيبات نتاع الشوكولاته، اختياري اكيد ولكن كيعطيه واحد اللذه رائعه، يعني كنصحكم ديروها. وعادي الا بغيتو تخلطوها مع الخليط فممكن جدا خلطوها من الاول. فانا هنايا حتى
منين درت هكا الخليط نتاع الكيك، عاد قلت انني غادي ندير هاد حبيبات الشوكولاته باش نعزز المذاق عاد اكثر واكثر. صافي هنا خلطتهم غير هكا بسكين، المهم تخلطوا باي حاجه، المهم ان المكونات يندمجوا. وكندير هنايا كندردر عليها شويه حتى من الفوق. ولا ما كانش عندكم هاد حبيبات الشوكولا تقدروا ديروا الشوكولا العاديه تقطعوها كمربعات صغيره. وهنايا غادي ندير ايضا القرقاع، غادي هكا غير بيديا نحاول نقطعو بحال هكا سواء بالسكينه ولا غير باليدين. فالقرقاع يعني دغيا هكا كيتقطع او كيتقسم. فالمهم اخواتي هاد الكيكه معتمده عندي وكتجي اكثر من رائعه، وصدقوني الا جربتوها فغادي تولي معتمده عندكم. من بين الكيكات المفضلين عندي صراحه. واخا انا ماشي من النوع اللي كيعجبني الكيك نتاع الموز او الكيك نتاع البنان، ولكن هذه صراحه كيكه اكثر من رائعه. فهنايا دخلتها الفران حتى طبت معايا، واكيد خليتها تبرد عاد باش هكا قدمتها لكم في الطبق ديال التقديم بهذا الشكل. فكي كتشوفوا كتجي منفوخه تبارك الله، والمذاق بلا ما نعاود لكم حتى تجربوها ان شاء الله اخواتي. ونتمنى انكم تبارطاجيو معايا التجارب ديالكم. فهنايا بالنسبه ليا غادي نزين هكا بشويه نتاع الصوص عفوا صوص كراميل. المهم التزيين كيبقى لكم حريه الاختيار فيه اخواتي، تقدروا ديروا صوص شوكولا او صوص كراميل اللي عندكم وعلى حساب الذوق ديالكم، اولا فقط تكتفيو بها بحال هكاك، اولا ديروا واحد الرشه خفيفه نتاع السكر بودره. وصافي هنا غادي نقطع الكيكه ديالي بالسكين بهذا الشكل باش نوري لكم الشكل ديالها من الداخل. فكيكه اللي سهله تحضروها في اخر لحظه، كتجي لذيذه بزاف وكتجي هشيشه بمذاق الموز واللوز. سهله التحضير كي شفتوا معايا، وكيكون هذا هو الشكل ديالها من الداخل. فكتجي غنيه، كتبان لكم غنيه باللوز وبالشوكولا، والنكهه رائعه، يعني كدير واحده النكهه او رائحه رائعه في المطبخ نتاع الموز. فهذه هي وصفه ديال اليوم، نتمنى انكم تجربوها وتنال الاستحسان ديالكم. هذه هي وصلت لنهايه ديال الفيديو، خليتكم على خير ونتلاقاو ان شاء الله على خير.